السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير الديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نزيدو نتكلموا على التناقضات تاع المشرف تاعكم تاع جماعة الماتش يتعاود، اللي ما ننساوهاش كاع، خاطر اكبر كذبه منذ الاستقلال، اكبر كذبه منذ الاستقلال، وطالت 8 شهور راسي محمد، حتى كان باقي 10 ايام ال coupe du monde، وين خرج علينا المكلف بالاعلام قال لنا الفيفا مازال ما ردتش. فماك يخدم يشغل اليوتيوبر كي قال كيما هكا، وين خرج هذاك هو كانوا متهمين، انا كان على بالي متهمين خاطر كنا نسمعوا فيهم متهمين كاع، باش يخرج يقول له مسؤول كبير في الاتحادية يصرح بان الفيفا في انتظار الفيفا باش ترد. خاطر انا نقول لكم اكبر كذبه صرات لنا هذه، وين هذا المدرب يعني المتناقض في كلامه، نقولوا متناقض، ما نقولوش كلمة واحدة اخرى، نقولوا بلي يكذب وينسى، ما غاديش نقولوا تكذب وتنسى، نحترموا الشخص تاعو، بصح نقولوا متناقض. هذه هي. انا ضدك، انا نقعد ضدك، على بالك انا نقعد ضدك، على بالك انا نقعد ضدك ولا ما على بالكش؟ خاطر انت ماشي مدرب، انت مضيعة وقت. هذه انت مضيعة وقت، انت مازلنا نضيعوا في الوقت معك، مازلنا نضيعوا. انت normalement نهار بوركينا فاسو 1-1 في مراكش فماك يكملوا معك، في مراكش يكملوا معك contre بوركينا فاسو 1-1 فماك مكاش. هيا وكماساو arbitre مؤامرة منا، وكي لعبنا في المغرب ومؤامرة منا، كان لا مؤامرة لا والو. مدرب فاشل، بين باللي مدرب فقير tactiquement، ما كان والو. لا زيدوا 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 نضيعوا الوقت، زيدوا. غادي نجيبوا coupe d'Afrique، وغادي نجيبوا كاس الجمهورية تاع الكوت ديفوار، ونجيبوا ال championnat تاع الكوت ديفوار، ونجو جايين نمشوا وين ما نتلاقاو championnat finale نلعبوها ونجيبوها. هذه هي. هذا المدرب متناقض مع روحه، يقول لك انا لعابه ما جبتش لعابه، كان لي لعابه ناقصين، راهم ناقصين ما راهمش يلعبوا. انت تروح تجيب انت عطال على ما تخليش يقعد في بلاصتو ويتريني، وتجيب هذاك لاريس المهدي لاريس اللي راه يطير، راه يطير ذاك مهدي لاريس، او تجيب هذاك انت هذاك على ما بغيت تجيبو، خاطش علاه كيما نهار الضربة تاع اللي جبت هذاك يلعب في البرتغال مسكين ما كسموه، اللي ما بغاش قال لك تربح، لي لاريس 2 درته 3 contre المالي باك تعقلها، وموراها mais قالوا لك قلت لهم l'équipe تاعو رسلاتو لنا غير ماتش، هاو رسلاتو لك غير ماتش، هاو كون لعبتو، راك عاقل عليها واو لا. هذه هي تقصروا علينا هنايا. نبداو لك بالجوارات تاعك اللي تبغيهم نتايا، تاع صحاب هادو اللي قلعوا التكتل. انت خاطر جيت l'équipe nationale قلعت التكتل، بصح مش راك عارف روحك واش درت. بونجاح في أزمة مع فريقه الذي سيسرحه في الانتقالات الشتوية بشكل كبير وليس في فورمة عالية. أيها المتناقض، فيغولي كبر في السن ولم يعد يمد مثل ما كان ولا يلعب بانتظام مع فريقه المتواضع، وكان عليك الجد حمد عبدلي الذي يتواجد في فورمة عالية ولديه حس تهديفي عالي، قذافات تاعو. هذه حقيقة رانا نقولوا فيها. انت فيغولي غادي يلعب لك 2025، غادي يلعب لك 2026، انت وما غاديش تكون، انت اصلا ما غاديش تكون. قالت لا ما وصل demi-finale يا ودي يروح. نعاودو نقولوا لك ثاني، عطال معاقب ب3 شهور، ومن قبلها كان احتياطي 4 أو 5 مقابلات متتالية، ولوسيف أو دروفال أفضل منه حاليا. أيها المدرب المتناقض، أي مدرب في العالم سيقوم باستدعاء إبراهيمي وبدرجة أقل سعيود. أنت لديك مشاكل مع إبراهيمي ونحن نعرف ذلك أيها المتناقض. خاطش علاه ما قبل قلت لنا ما نجمش نحط بلايلي مع ابراهيمي. بين لك كشفك اخر كيسموه بوقرة كاس العرب بلايلي ابراهيمي، وموراها انت جبت بلايلي وابراهيمي وعموره. اليوم راك تقول لا ما نجمش، كيف نجيب انايا؟ هذا فهم روحك. نهضروها ونعاودوها بلغة الأرقام. لو كان نعاودو نولو بلغة المنطق والأرقام، حتى دراوي اللي راه يلعب في الوداد يستحق الاستدعاء ووفق ما يقدمه مع فريقه بشهادة يعني كل المتتبعين. يعني يا أيها المتناقض مع روحك، نقول لك متناقض. خاطر انت نقولها لك ونعاود، مدرب يعرف خطتين وطريقتين في اللعب. نحن نعرف كرة القدم ولسنا مرتزقة، يعني من أشبه الصحفيين الذين تمنحونهم استدعاءات مقابل طرح أسئلة على بقاسكم. هذه نقولها لكم ونعاود، أنا ماني صحافي ولا يوتيوبر مرتزق. دار واش نعرف خويا، حر نهضر واش نعرف. راني نخلصك انا مواطن البسيط، راك تخلص من عندي. راك بالك تدي لي 300 mille من تريسينتي و 200 mille من الماء، راك تديها، راك تدي لي 500 الف من شهر لشهر. من تريميسات ما خويا انا نهضر، انا نهضر، هذه من التالي كاع انا نهضر خويا. اللي ماشي باغي يهضر الله يسهل عليه. بالتالي انا نهضر، وانت خب وطني خصني انا. خاطش علاه هما بالك يشوفوا رواحهم باللي هما راهم لابدين الجزائر، ما راك لابد لا الجزائر لا والو، ما راك لابد والو خويا. هذه هي، ما علينا لا والو. نهضروا معاكم كيما بغيتو. الحقيقة خويا ماشي عيب، لو راني نقول لك حقائق. l'Afrique كاملة انت كتاب مفتوح ليها، انت كتاب مفتوح، ما كاش، ما الله غالب، لا كاش اللعابه هكا، لا كاش غلطات دفاعية تاع l'adversaire برك. ما انت يا ما تسمح لي، انت خارج اطار، انت كاع وين تخرج خارج اطار، هكا وين تولي انت خارج الاطار صاحبي. donc حاسب روحك تاع entraîneur ولا الايام دارتك entraîneur وصايك محاضرة. محاضرة خويا. هذه مناظرة هضر لهم على ال Coupe d'Afrique تاع 2019 2022 لا تخصك، كاش 2019 تاع خطيتك، ليش خطيتك 2019 تاع خطيك ما عادش تاعك. يا والله العظيم كاين اللي مدرب وكاين اللي اكبر كذبه في التدريب، اكبر كذبه في التدريب والطول، كذبه والطول. انا نقول لكم كاين اللي كذبه والطول، الله غالب. هذه هي خويا، برا على روحك. لعاب كيما هذا كيما ابراهيمي نو جبته، وانت ابراهيمي قال لك اودي غلطت، وانت يا بي كيفاه كيف؟ والله هذه هي الدنيا. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيح.